السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن محل أثاث ثقة. خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا، جبنا لكم la chambre أميرة خوتنا اللي زدنا طورنا فيها، يعني حاجة شابة ما شاء الله و nouveau modèle. ومرحبا بكم عندنا خوتنا وتفضلوا. كيما راكم تشوفوا فيها، l'armoire تاعها خوتنا اللي فيها 3 portes coulissantes. الشكل الخارجي تاعها خوتنا يعني بزاف شابين. فيها le haut تاعها فيه trois spots الفوق خاوتنا. نوصفوكم الباب الايمن تاعها خاوتنا، الشكل الخارجي يعني ما شاء الله، finition تاعها ما شاء الله خاوتنا. عندكم فيها tiroir تحتها bien fini. نزيدوكم الباب الايسر تاعها خاوتنا، الشكل تاعو بزاف شباب، finition تاعو ما شاء الله، الشكل كيما راهو هنا خاوتنا في الزجاج، الزجاج تاعها bronze. deuxième tiroir خاوتي. نزيدوكم الباب الوسطاني خاوتنا، motif تاعو بزاف شباب، finition تاعو بزاف شابه. عندك فيها ال LED تحت خاوتي. هذه النقطة اللي حبيت نلحقها لكم مشاهدينا الكرام اللي كنتوا من قبل معنا، كان فيها واحد spot هنا خاوتنا، بدلنا لها التصميم يعني ما شاء الله. اقعدوا معنا خاوتي لداخل، بسم الله. عندك فيها quatre étagères plus خمسة دفات، finition تاعها ما شاء الله. milieu تاعها خاوتنا عندك فيه la traîne، finition تاعها ما شاء الله. على اليمين خاوتي فيها quatre étagères، بيقول خمسة دفات. نقعدوا خاوتنا نزيدو نوصفوكم le lit تاعها خاوتنا اللي بزاف شباب، كيما راكم تشوفوا فيه خاوتنا، finition ما شاء الله. ال motif تاعو انيكش مخدوم خاوتي. الشورى تاعها خاوتنا. نولو ال petit dossier خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه بال motif تاعو، finition ما شاء الله. عندك فيها الرزازة هذه خاوتنا. le lit تاعو داخل خاوتنا فيه 1.60 sur 1.90، متر و60 على متر و90. زيدو تفضلوا معنا خاوتي. ال capitonnage تاعها الداخل ما شاء الله. عندك فيها ال LED تاج اللي كاين هنا خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، عبرة ما شاء الله بزاف شابه خاوتنا. la hauteur تاع خاوتنا فيه 2 متر 30، يعني 2 متر 30. زدنا طورناه، زدنا درنا géant عالي شويه خاوتي. زيدو قعدوا معنا نوريكم table de nuit تاعها خاوتنا. طورناها لكم خاوتي، table de nuit تاعها نحينا لها زجاج، درنا لها ال fond marbre هذا اللي راكم تشوفوا فيه خاوتنا. عندك فيها ال LED مور table de nuit خاوتي. tiroir تاعها بزاف شباب، deux façades خاوتنا، يعني حاجة شابة ما شاء الله، finition ما شاء الله. أثاث ثقة toujours تشكركم خاوتي. نزيدو نقعدو مع coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها خاوتنا اللي فيها trois tiroirs. عندك فيها trois façades خاوتنا كيما راكم تشوفوا. عندك فيها ال LED مور المراية خاوتي، يعني بزاف شباب. التاج تاعها في الشباب ما شاء الله. كنتم مع la chambre اميره خاوتي، ال fond marbre تاعها نتناولها خاوتنا. هذه هي la chambre اميره، وهذه هي النظرة تاعها الليلية خاوتنا اللي بزاف شابه. عندك فيها trois spots الفوق كيما راكم تشوفوا فيه، الضوء تاعها يعني هادئ ما شاء الله. عندك فيها ال LED اللي تحتها خوتي، عندك فيها ال LED table de nuit، تفضلوا معايا ما شاء الله. عندك فيها ال LED ليلي خاوتنا في البون، يعني ما شاء الله. عندك فيها خاوتنا في coiffeuse تاعها، تفضلوا. السعر خاوتنا تاع la chambre اميره تواسي 19 مليون و800 خاوتي، فيها النقل والتركيب مجاني خاوتنا 48 ولاية خاوتنا. ال pack اللي راكم عارفينه اللي فيه sommier coffré، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند خاوتنا ب 3 ملايين. خاوتي مرحبا بكم معنا toujours في محل اثاث ثقة. خاوتي كاين نقطة نكررها لكم، خاوتنا اثاث ثقة متواجدة الا في مدينة القليعه، محلات اثاث ثقة في مدينة القليعه خاوتنا، نحن الاصل والباقي تقليد خاوتي، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. سلام.